بن نسنس عنده المحاكمه، بن نسنس تشد في الحبس، بن نسنس شدوه وديك خيتي اللي كاينه معاه. اذا كان هادشي بصح فبرافو للدولة وبرافو للقانون ديالنا، لانه دار داكشي اللي خاصو يدار. ولكن من المفروض ومن الواجب على الدولة انها تحيل بن نسنس على طبيب نفساني، تحيل بن نسنس على مستشفى الامراض العقليه، لانه ليس من الطبيعي وليس من ال logique واحد الانسان normal بكامل قوة العقلية غادي ياكل لحم الحناش، وغادي ياكل لحم الفاعي، وياكل لحم التمساح، وغادي ينعس في المقبره، وغادي ياكل الخفاش، وغادي يعيد بكلب. فين هو ال logique هنا وفين هو العقل هنايا؟ اذا خاص هذا السيد قبل ما يتعاقب وقبل ما يتزج به في السجون خاصو يتحال على مستشفى الامراض العقلية وعلى طبيب نفساني، ويشوفوا هذا السيد هذا راسو شنو فيه، عاد نشوفوا الحبس. وكنعاود نقولها، bravo bravo bravo. الى هذا السيد بصح تشد فبرافو، لان بحال هذا الشيء هذا ما خاصوش يبقى. خاص هاد الناس يوقفوا عند حدهم، لا بن نسنس ولا غيره. اي واحد كيقول له راسو يدير بحال هاد الكوارث هادو، هذا الشيء هذا راه ما خصوش يكون، لان عنده واحد كاين واحد الفئة كبيرة ديال الدراري الصغار اللي متبعين هذا السيد هذا وكيت inspirer منه، يقدروا يتبعوه. اذا خاص هذا الشيء يوقف.